السلام عليكم خاوتي خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير بصحة وعافيه، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. يلا طلعوا معنا نوريكم جديد ان شاء الله، طلخنا جديد بقوة. مرحبا بكم كامل عند محلات السلطانه حليمة المتواجدة في عين دفله في قمار بجنب خير الدين، والحانوت الثاني راه جاي في عين دفله في خميس مليانة ولاية عين دفله en face الاوريدو. مرحبا بكم كامل، maximum de partage، طلعوا معنا ونبداو لكم ان شاء الله. يلا خاوتي خياتي، maximum de partage، maximum de partage، نورو لكم الجديد بقوة. ليكات les robes حجاب بقوة، دخلوا les modèles بزاف شابين، les modèles كامل شابين. مرحبا بكم، طلعونا ال live، طلعونا ال live، طلعونا ال live، نوريكم جديد. طلعونا ال live، maximum de partage، طلعونا ال live خاوتي خياتي، طلعونا ال live. هذا chargé يجي في ال évasé، موديل بزاف شباب، موديل بقوة، موديل هبال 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 هبال. هذا السعر تاعو 1,900,000، السعر تاعو 1,900,000. مرحبا بكم كامل، maximum de partage، نوريكم les robes حجاب ليكات اللي دخلوا les modèles بزاف شابين، les modèles كامل شابين. الحانوت الاول راه جاي في عين دفله في قمار بجنب خير الدين، والحانوت الثاني راه جاي في خميس مليانة ولاية عين دفله en face الاوريدو. من نهار السبت ان شاء الله نبداو نفتحوا مع الليل. مرحبا بكم كامل على العين والراس. راه كاين البدعية تاع العيد، كاين قفاطن بزاف شابين، les modèles كامل شابين، les modèles كامل top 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 بزاف شابين. الخدمة تاع عمر تاعهم باليد، les prix تاعهم 18. هادو الكافتون تلقاوهم الفوق في المحل تاع قمار والمحل تاع الخميس مليانة. مرحبا بكم كامل، les modèles كامل شابين، كامل روعه، خدمة بزاف شابه، خدمة top، حاجة نقية. مرحبا بكم. دخلنا تاني الكابين، حاجة شابه، crêpe، les modèles كامل شابين، les modèles بزاف شابين، الموديل روعه روعه روعه. maximum de partage. يلا خاوتي خياتي، سلام وعليكم السلام خويا. maximum de partage. الحانوت الاول راه جاي في صحة رمضانكم الله يسلمك. الحانوت الاول راه جاي في عين دفله في قمار بجنب خير الدين، الحانوت الثاني راه جاي في خميس مليانة ولاية عين دفله en face الاوريدو. من نهار السبت ان شاء الله نبداو نفتحوا مع الليل les modèles كاعيتينا. الحوانت تاعنا في زوج في ثلاثة يفتحوا مع الليل. مرحبا بكم كامل. تاع قمار يبدا اليوم بالخميس، والحوانت الاخرين يبداو نهار السبت مع الليل. هاهم كاين هادو حاجة شابه، classe classe classe، les modèles شابين. نوريكم الروب حجاب اللي دخلت، les modèles اللي دخلوا. كاين ليكات، كاين هذا الموديل الاول موديل شباب، السعر تاعو 420. كاين هذا تاع التركة ماشي local تاعنا، هذا تاع الترك 390. كاين هذا كذا بيه بالحزمه تاعو، هذا تاع الترك حاجة شاب. كاين هذا ثان بالحزمه تاعو، les tailles les couleurs، les couleurs كامل كامل les tailles 430. كاين هذا ثان حزامه تاعو ليكات، هذه حاجة شابه تاع الترك. كاينه هذه ثان بزاف شابه، هذه واعرة واعرة بزاف كاع، تاعنا 430 وفيها مساعدة. مرحبا بكم كامل. هذه السلعة راهي كاينه عند ال rond-point تاع الساعة، عند الحانوت تاع الساعة. كاين حجابات، كاين les robes حجاب كيما هذا، كاين هكذا ثان 350 به بالجيب تاعو، les tailles les couleurs. كاين هذا ثان 350، 350. كاين هذه ب530 حاجة تاع الترك، حاجة شباب، les tailles les couleurs تاعها، قماش تاعها شباب. كاين هذا الموديل ثان، هذا الموديل ثان تاع الترك. هادو les modèles تاع الترك ماشي local خاوتي. شوفوا ال prix وروحوا دوروا ساوموا les prix تاعنا شحال راهم يديروا. عندك جلابات، الجلابات عن قريب ان شاء الله. هذه 620، كاينه هذه 580، كاينه هذه 350. كاين هكذا ensemble ليكات وسروال تاعو، ليكات وسروال 390. هذا ensemble ليكات والسروال تاعو 390. ensemble ليكات والسروال تاعو. شحال يدير ذا l'ensemble ب les liquettes تاعو؟ 390. فيه les couleurs وفيه les tailles. مرحبا بكم كامل. كاينه هذه الروب حجاب. هذا الحانوت راه جاي في عين دفله، في قمار، بجنب خير الدين. les ensembles، liquettes، السروال تاعو كاع 390، les couleurs، les tailles، les modèles، les robes حجاب، حاجة شابه. هذا الحانوت تاع الساعه، فيه ال liquettes وفيه الروب حجاب، les modèles شابين. ملايا ثان كاين حاجة شابه. هذه ال liquettes وال robe حجاب كاينه غير في الحانوت تاع الرومبو تاع الساعه. مرحبا بكم كامل. عنده الجلابه ثان، كاين الجلابات ثان، هي les modèles تاع الجلابات، حاجة شابه. هذه شيء مرحبا بكم كامل خاوتي خياتي، والسلام عليكم، صحة فطوركم.